صوت صقيع المطر نقع كل الشارع، الماء والطين معا يدخل شفت الغرفة. ثم خرجت مسرعا لكي أجيب الدنكري، ولم أجد ولا نفر في مبنى قسم البلدي. ثم صرخت عاليا يا أهل الرحم لحقوا لي الماء، طب طب طبي طب طب طبي طب للغرف. والماء صار عاليا حتى وصل بالمترة، وطحت طيحا مغرزا في نقرة غميجتي، وانعال ظل طامسا طاطمسا هالطمستي. ثم مشيت حافيا وراكضا مهرولي، والطين لاجت في صعد خلفي ومن حويللي. ثم وجدت دنكرا طابق يم الساحة، وقد غديت مسرعا مبطنشا من فرحتي. ناديته هيا بنا بيت غرق واصبح كالبحيرة. وقال لي لم أستطع عند فطر بالكاور، فقلت لا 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 لا, لا تحكي صدق. قال بلي. ثم رجعت ضايجا من فعل هذا الرجل، واخبرت أمي قائلا يا يم حضر الكرك، بل كت أحط لساترا يسد ماء الشارع، لكن يطب مسرعا لاحظته شيك الظلي. وقال لي حلا سهل، سمعت أحد أخوتي اليوم نفرش يا أخي وننام فوق السطح. قلت له من فرحتي وياك صعد من دري. ثم ضحك وقال لي من أين لك فراشك أنت ناقعي. قلت له وياك نم لي حين ينشف منزلي، كتبت هذه قصتي من ضيم ماء المطر.